بنتي شو وقع لك اليوم؟ شفتك ما ناشطاش. عقلتي ملي كنتي صغيرة حني كتمطبسين والصباط واسعك والخنونه كتسيل من نيفك. ها ملي كتجي للغابه وكيشوفوك الصياده صحابي كيتسحبوك ولد، كيقولوا لي ويني هذاك الولد عندك طيارة. كنتي بحال شي سلوقي مع كنتيري في الحجله كنطيحها كتجري تجيبيها. ودابا شو وقع لك مالك؟ وبارك عليا با، بارك عليا صافي. واش القراية اللي قلت غنضيعها؟ اش من قرايه بنتي؟ هنا راه الغابة، طبيعة، c'est la vie، l'oxygène pur، c'est le bonheur. le bonheur ديالي هو نمشي لكازا نقلب على خدمة، ماشي نبقى لابسه هنايا بحال شي وريده، بحال شي شجرة يابسة. قالك بحال شي وريده. Tu es pessimiste. اوه بحرام عليك، والله تحرام عليك. C'est l'âge والمشاكل. انت فيما ما تصدق لك شي حاجة تبع فينا حنايا. ايه تقدوا الكتاف. ها ملي مات ماماكم المرحومة وانا هزكم على كتافي وبفلوسي، تكبرتكم وقريتكم. وصافي صافي، بركة من النقير، بركة من اش من نقير؟ من نقير سيري ترى جيبي الحجرة وطيبي شي طاجين يكون من داك الشيء الرفيع. انا هز الطوموبيل نمشي للدار وانت جي على رجلك. Pas de course. 1 2 1 2 1 2. شحال؟ 1000 ريال. 800 ريال. 900. 800 ريال. 860 واحد تجي أول مرة. 840 هي اللي عندي. يلا طحن. خلصها دابا ولا نبدا من بعد؟ غتخلصها، غتخلصها. صافي تا من بعد. يلا عيش. اش بقى من بعد؟ هربت فعل ماض وتأتني الساكنة لا محل لها من إعراب. هربنا فعل ماض ونون النسوة نائبة عن الفاعل. إذا شنو خاصكم تعرفوا؟ خاصكم تعرفوا جوج الحوايج، جوج الحوايج مهمين. تأتني الساكنة غير زايدة لا تفعل لا محل لها من إعراب. مرة كتشحر شي أتاي، كطيب شي طاجين، كتغسل شي ماعن. بينما نون النسوة هي اللي عليها العمدة، هي اللي كتفعل وهي اللي كترك، هي اللي كتخلص وهي اللي كتجوج وهي اللي كتطلق وهي اللي كتعيش راسها. إذا شنو هي الخلاصة؟ شنو هي الخلاصة؟ كونوا نون النسوة وما تكونوش تاء تأنيث الساكنة، لأن تاء تأنيث الساكنة لا تتحرك لا محل لها من إعراب. شنو هي الخلاصة؟ كونوا نون النسوة، عندكم تكونوا تاء تأنيث نون النسوة. يلا كملوا الإعراب. عرفتي شنو؟ بلاش بلاش بلاش، يلا يلا بزربة، يلا يلا سيروا رجولكم، يلا يلا راجعوا دروسكم. بركة ما تبسل هادي. زعما كتخافي؟ شنو كديري كاع؟ راك خدام على راسك القناة ديال 75 متر وراك محترمه. بحال ما كتعرفيش باك راه عرفتي ما دخلش حد الصالون يذبحني. اجي شحال وانت خدامه دابا؟ شي عامين ونص ياك؟ جمعتي العاقه مزيان، دبري على راسك بالرجوله. كيفاش ندبر عليك؟ هي كنتي كتقراي في la fac ومرات la fac كيدبروا على راسهم. كنقرا في la fac ديال كازا، شنو بغيتيني ندير؟ نبيع الببوش؟ اش انت بعدا شكون علمك تسوقي الطوموبيله ديال با؟ بابا اللي علمني باش الا وقعت شي مصيبة الله يحفظ يلقى على من يعول. اها اختي كديروا داكشي حسي مسي. انت نديرها فيها استاذه و صحاب الكاف ديك الدبلوم بغا يدخلك البرلمان. انت ما عندكش القراية، انت ما عرفتيش la fac. صراحة la fac ما فيها ما يدار، انا عاطيها غير العصير والدوره مع الدراري. واختي ما عطيها العصير، واش اختي عصري معايا في الدار وجمعي معايا المواعين؟ خصنا هادشي ماشي ديالي، انت اللي كتعرفي لي وانت اللي حافظه الدار مزيان. غتفرعي ليا راسك ما تمشيش تجيبي شي دوره. غنمشي ولكن دوري معايا. واه باغي. كيحلق على الحلاوة قولي في شكل. دابا هاد ال chantage هذا ما غتساليش منه. هذا ما سميتوش chantage. الا كنتي قارية l'économie حسبي بحال عندك شركة وانا خدامه عندك sécurité، وهادشي اللي كديري غادي يبقى بيناتنا. فهمتي؟ كمل هاكي قلبي عليا. والله الا راه كنوات عليك انا. سيري بحال سيري. انا ذهبت، فعل ماض مبني على السكون وراسي مرفوع الى السماء. بقى رافع حتى شي شنار وقطعوا لي. تلعب معنا صاحبي ويلي واخا تكون ميت كاع. انا راه مت من نهار مات من ليا نهار المراة. ماتت ليا المراة سمختيني بهاد الهضرة. شوف لك شي عقوبه تعاونك على الموت. بارك علي غير هذوك جوج العقوبات اللي عندي في الدار راهم محمقيني مزيان. ايوا واش يقول لي عنده اربعة العقوبات، واحد مغط في الدار والاخر في الطاليان، واحد تزوج ليا بواحد خيتي ولادها كاع ما يعرفوا العربية زعرين، والاخر راه في الدار البيضاء مزلوق قليل فين تجيني شي اخبار. اعطيني انت دوك اربعة العزاره اللي عندك ونعطيك انا وحده من بناتي واخا. وعلاش حنا ما نديروش واحد القضية؟ ياك انت عندك الدريه وانا عندي الدري والفلوس كاينه، منا ما نتزوجوهم ونتهناو منهم بجوج. بمن غنزوجها؟ والاسامه قلت لي ما خدامش. غادي نعطيه الفيرما ديال هنا يقابلها. والدري capable بعدا؟ capable مالك، ولادي مبعدين مني باغيين يعتمدوا على نفوسهم. جيتي حاسبها؟ لا ياك انت ديما تعاود لي على ديان بيان فو مارساي قيامه، هذه هي المناسبة. يلا نديرو تفويجه ونختموها بشي حجه ونجيو غاسلين عظامنا، هما راه هما هنايا مكلفين بالفيرما مبرعين مع روسهم. عقلتي يامنا حنا ما كاينش اللي يعطيك عضه تاع الخبز. حجوب بارك مسعود. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. شك ما درتي والو بديك 20 درهم اللي جلسيتيني فيها، باقا كما كنتي. حتى حنا بغينا نجمعوا شوية ديال الفلوس، ما تعرفوا الوقت شنو تجيب. بقاي تجمعي، نجمع لك الكلاب. انا كاع ما كيخلوني الكلاب. كولي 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 وسكتي. شي عندك بنينه صاحبتي زعما تخطينا ياكلنا الدود. والله كون ما حشمت نجمعتهم لك اليوم تاكليهم. انت مالك صاحبتي، شوية ديال الحنان شوية ديال العاطفة، انت ما قلبك قاصح. انت اللي عاشركم كيعرف العاطفة. شوفي راه اليوم نوبتك في الماعن. شو والله ما نغسل هاد الماعن، بغيتي يدي حراشو. الزواج راه كيبغي غير الطوبيه. يا ربي وقتاش يجي هاد ولد الناس اللي يهنيك مني يا ربي. يا ربي من فمك لعند سيدي ربي، يا ربي نخبر زلافتي من هاد الدار يا ربي. السلام عليكم. عليكم السلام. ما كندخل للدار كتسكتوا وكملوا هضرتكم. حاشا الوالد، انت هو الكل في الكل، انت هو السبع ديال العائلة، انا داك الراس نبوسو. الله يرضي عليكم. عطيتك فلوس باش ديري l'essence، طلعت للطوموبيل كيبان لي الموري واقف في ال point rouge، شنو وقع؟ انت والله الا درت والو الوالد، راه داك station اللي كتصيفطني ليه كيدير خشو في المازوت. ياك ربيتك عسكرية، كوني capable، لوحي عينك على ال compteur وشوفي النوامر اللي كيدوروا. هاك سير سيري عمري l'essence. شنو انا ما ناكلش؟ واش حنا فينا الهوايش راه نخليو لك حقك. يلاه بنتي كريمة العزيزة، حلي ودنيك واسمعي ليا مزيان، عندي واحد الموضوع باغي نتكلم معاك فيه. واش عرفتي يا بنتي شنو هي الحياة؟ أنا غنشرح لك. الحياة يا بنتي هي ملي نشوف الضحكة في عينيك والابتسامة في وجهك، وهذاك هو le bonheur. ولا الواحد باغي يعيش هاد le bonheur خاصو يتزوج، لأن الزواج يا بنتي راه هو العظم، هو الركيزة، هو العمود الفقري ديال الحياة وديال المستقبل. دابا جيني من الاخر، شنو باغي؟ تزوجي. لقيت لك يا بنتي واحد الوليد الله يعمرها دار، متخلق ظريف وباه صاحبي، تعاشرت انا وياه شي 30 عام، اقتسمنا فيها الحلوة والحاره. عرفتي شكون هو؟ با المحجوب. Exactement، باك المحجوب. راه غدا غادي يجي ان شاء الله للدار يزورنا وغنضربوا الكحل في الابيض. كيفاش ضربوا؟ انا ما عندي راي با. ما كاين لا راي لا ديمقراطية، هذيك هضره مكتوبة في الكواغط ديال الكلية. الو، هي انا. ما كاين حتى شي مشكلة، لا انا موجودة. صلاة والسلام على رسول الله. إلا صافي بركة، ما تبرعيش بركة. علاش داخله مدرمه عليا انا؟ ياك لاباس؟ بغيت نعرف شنو كديري، لاقيه الراجل مازال كتشاطي. انا لا ما باغاش نتزوج، انا باغا نمشي لكازا ولا الرباط ونقلب على خدمة وندبر على راسي، وغنخوي عليكم هاد الدار ونخوي لك هاد البيت ونخلي لك هاد ال PC كولي شبعي بيه. زعما الا مشيتي للرباط ولا كازا تلقاي الخدمة مشته، ونوضي تزوجي حسن ليك. دابا شنو بغيتي دابا؟ باغا تعصبيني تتقي فيا السم زعما؟ شنو خاسرة؟ ما عرفتش شنو كاين، يقدر يكون beau gosse و beaucoup فلوس. ها beau gosse؟ دخلنا عليك بالله صحاب باك واش فيهم شي واحد beau gosse باش تريكتو تكون مبوكسه، وبعدا beau gosse ولا ماشي beau gosse ماشي شغلي، انا باغا نمشي بعيد. ايوا عندك غير تمشي بعيد وطيحي فشي زوبيه وما تلقاي طلعك منها. والله لا عندك الحق، انا اللي غنتزوج. عندك الحق، انا غنتزوج. عرفتي علاش؟ حيت باك المحجوب هو اخر واحد في الدوار اللي beaucoup حبه. من غنتزوج بولدو وانا غنمشي، انت يا بنتي اللي غادي تصيدي وغادي تجلسي هنا تيتينيني، ولا جاي يخطب فيك شي واحد عنده حمار عوج ما يقولها حد لحد. دابا مالك صاحبتي، مالك دايرة بحال هكا، ما كتقطعي في السم، مالك اش كاين؟ بشوية عليك، عندك كطرطق فيك شي عرق. دابا غتبقاي هنايا تلغي معايا؟ سير بحالك. لا سير بحالك. لا شريه. تاها وتاها والله ما خلاها. سير بحالك، سير بحالك. بعيوك الخو. الو السلام عليكم. oui لا عافاك داك l'appartement ديال ال centre-ville باقي كاين؟ حس الو الو. الو سيدي السلام عليكم، عافاك ديك الدار ديال l'annonce واش باقا الكرا؟ وشحال؟ واخا سيدي شكرا. الله يبارك فيك الحاجة. لا لا يخطيك، لا غنبدا من بعد غدا. لا باقي ما بديتش الخدمة، حتى من بعد غدا عاد نبدا. ال poste sûr الحاجة، هو ال salaire محترم الحمد لله. معلمه. الو الو. والله نعطيك التسبيح اخويا، ما نعشفروك. باش بأنا طريقه كنهضر معاك وانت بديتي كتخسر في الهضرة. صافي بالناقص اخويا، عطا الله البرطمات الكرا. هذيك فيفا 97 فيها البارسا contre البرازيل. داكشي علاش لبسني هذا؟ باش تبقى تلعب تعيش الكره، ما بغيتش نقول لك سير البالكون وحط 100 traction باش تسخن وتلعب. الله يعفو عليك من هاد الكارطوشه. سهل هذاك راه بحال اللي محافظ هذاك ديال نينتندو، راه culte هذاك، ثقافة عامة ولدي. الو الو السلام عليكم اخويا. خويا كنعيط على ديك l'annonce ديال الدار. انت اللي عيطتي البارح اختي؟ على العيد. اختي قلت لك ما بقاش تعيطي، راه ما كنكريوش البنات، كنكريو على الدراري، راه ممنوع. انا فهمت، انا ماشي ليا، راه خويا الكبير هو اللي كيقلب على السكن وعجبته ديك الدار. اخوك دني هاني. واش يمكن يجي غدا لكازا عيط؟ واخا. ويقدر يسكن من غدا ياك؟ يكري تم دابا شي مع العاقه photocopie la carte nationale، la carte nationale الاصلية ولا فوتوكوبي تكون légalisée. واخا خويا، عافاك شنو سميتك؟ سميتي اسامة اطاري. شكرا. قبل ما ننسى الله يعطيك السر، واش داك الثمن اللي في l'annonce هو ما تبدلش ياك؟ انا بغيتي تزيدي لنا شي ريالات اخرين ماشي مشكل. واخا خويا شكرا، سلام، الله يحفظك. عليه السلام. صاحبي كطير مالك، راه مانيطه ديالك سير جيبها. جيب مانيطتك راه خاصها ال tire، خاصها ال bouton ال tire ما خدامه. قول لي شنو هو التعليم في نظرك؟ التعليم هو تغذية العقل والقيمة. صافي تخربيق انسه، شكون اللي علمك هادشي؟ التعليم هو ال business وال business هو التعليم. كاينين ثلاثة les règles مهمين في هذه المؤسسة. اول حاجة هي يحضر مع الدراري الصغار، كيكون عندهم السنان يقدروا يعضوك، كتبان لهم بحال شي كيكة زوينة تبارك الله. ثاني حاجة هو الا بان لك شي واحد صفر وفيه السخانه جري على يماه، يقدر يكونطامينا الزمر كامل ولا في مشاكل. ثالث حاجة، واش مجوجه؟ لا. Excellent، مزيان. علاش؟ حيت هاد les enfants اللي كاينين هنا بغيتك تعتبرهم بحال وليداتك، والمسؤولين اللي هنايا تعتبرهم بحال رجالاتك. كنهضر au sens noble du terme، OK؟ لقيتي الدار بنتي؟ كلشي مضبوط لاله. في المستوى بعدا؟ الحمد لله. فصل لك مولاي احمد على les règles اللي عندنا في المؤسسة؟ فسرت لها كلشي يا ماما، من طقطق حتى السلام عليكم. عندنا هنايا في المؤسسة deux catégories ديال les élèves، catégorie A و catégorie B. Catégorie A، attention، ما تدويش معاهم، ما تقربش ليهم، خليهم على راحتهم. C'est vrai هما داسرين شي شويش، ولكن ما بغيتاش المشاكل مع والديهم. وعندك catégorie B، هادوك بغيتك تصير باباهم، لانهم تيقراو مزيان وهما اللي كيرفعوا المستوى ديال المؤسسة. واخا ما عندهمش. لا ما تصبغي فيها، ما عندهم شي عمر يا ماما. مولاي احمد، اش هاد الكلام السوقي؟ ما سوقيش، راه الشارع اللي حرشني يا ماما. انت لهنا في المؤسسة remplaçante، الا غيب شي استاذ ماشي تبقى في بلاصتو، ولا شي وليد بغى يمشي للطواليت ماشي تديه. يعني بغيتك تملأ داك الفراغ اللي كاين هنا في المؤسسة. قول لي، دويتي معاه على salaire؟ ايوا حتى نجتمع انا وياها راس في راس ونتفاهموا على كلشي. مرحبا بك عندنا في المؤسسة. شكرا. كتفرهم وقريهم وفي الاخر يضربوك بالجنوي للظهر. طريطوره هذيك ديال بصح، طريطوره نيت. غادي نعطي بابا يومين تجي الوقت في الزناقي والدور وتضرب باباه تليفون وترجع وتبدا تزوق وتطلب ليا نسمح ليها، والله لا سمحت ليها. انت راه ما كتعرفهاش الوالد، هذيك راه ملي كتبغي دير شي حاجة راه حتى حد ما كيبدلها لها. المهم ما عندها باش تعيش. راه لاباس عليها، راه عندها الفلوس. منين جاو هاد الفلوس؟ صراحة راه ما قدرتش نقول عليك، راه كتخاف كنخاف من لا تضربني. ملي ما كتكونش كتجيب الدراري ديال الدوار للدار وكتزيد لهم السوايع. ياك المجرمة، ها؟ انت عويناتي ووديناتي وكندور معاك فين ما خصك شي جوج دريال كنعطيها لك، ها؟ وفي الاخر تخبي عليا هادشي. ما قدرتش نقول لك الوالد، راه كتحكر عليا، راه كتضربني، راه ملي كدور ليها في الخو كطلع لك هذا الراس، راه ما كتعقل على حتى شي واحد. اش بغيتيني ندير انا؟ سمعي، انا ما بقاش عندي شي بنت سميتها كريمة، c'est fini. ايوا هادشي شنو غادي نديرو فيه دابا؟ راه ما يمكنش. كريمة راه اختي عزيزه عليا وظريفه وتوحشتها، وانا غير بينا ما ديش عليها نخليوها في الزنقة كتحن فينا. انا ما في كلها دوزتها في l'armée، la discipline c'est la discipline، les règlements c'est les règlements، الانضباط هو الانضباط، les instructions c'est les instructions، ما كاين لا ها ولا. ايه وعمي المحجوبه شنو غادي تقول ليه؟ والناس ديال الدوار؟ ال sergent-chef با احمد اللي كان مكيد شي على قدو ما قدرش يكيد حتى بنت وحده. صافي صافي، بركة بركة من هاد الهضرة. وجدتي شي غدا؟ خدامين. كوليه بوحدك، انا نخرج نتغدى على برا. وانا؟ انت غتبقاي في الدار. و la fac؟ ما بقاش la fac لالا، ما بقاش la fac، c'est fini la fac. وذاك ال règlement ديال 75 متر قتلته، شطبت عليه، ساليت معاه. سطرت دابا ال règlement ديال 20 mètres carrés. Et tu vas rester dans le cadre, le carré. Tu sors pas, tu bouges pas du carré. إلى نفكر في الدار بالله. السلام اخويا، بخير كريم. تسيرون بنادم ما كيخلعنيش. يا معشر قريش، هلموا للحرب، هيا. سميتك؟ كريم. كريم. كريم، هز كاسكيطه نشوفك مزيان. هز ما تحشمش. ملي عيط ليا كنقولوا دو شي واحد نيت تقلق، غير الساعة الصورة خيالو صوتو ماشي بحالو. هذا خداعة. معلوم. خليقة اخويا، خليقة. فاش خدامه الخليقة؟ تمثيل. فاش؟ ممثل. قطع واحد 100 درهم. عطيك فلوس. شنو الدري؟ هاد 100 درهم هادي ديال ال dérangement اللي جاي كديرونجي وكتريكر عليها باش مابقاش تعاود. ويلا صاحبي مسخسخين وجايين وشادين الطريق وجاية جاية؟ سمعتي جاية؟ ها؟ قنت كيفاش جاية؟ زعما الطوموبيله جاية صاحبي، وعلمنا في التليفون نجيو ندبروا على راسنا، ماشي في عين الرجال هادي. خويا الخوادريه ديالك عيطت ليا دوات بقات فينا، قلنا نجيبوه بسبيل الله يعاوننا، ولكن خاصك تخلص الكرا في الوقت. داكشي ديال 36 في الشهر حكا باقي ما خلصونيش، باقي ما خدمش حركة ما دايرش، ما عندي ما ندير بها. عندك شي garantie؟ تبارك الله ما عندكش. بغيتي garantie؟ بغيت garantie. بغيتي ال garantie؟ بغيت garantie. هذا كيتسطى علينا ال garantie. باش عرفتي شنو هي؟ عرفتي ديالاش؟ عرفتي ديالاش؟ دونكي كونغ édition limitée ديال 1994 خرجت في راس العام. كاينين 1000 منهم اللي كانوا كيدوروا في العالم، دابا باقا غير شي 300. 7 منهم في المغرب، وحده كاينه عند احمد اللي كاين في سوق السلك، دايرة 7000 درهم ما يحيدش لك الريال. درتي ليها؟ العاق. عندك مع هادشي؟ ويلي خوك قديم في الحرفة. لا كتلعب اونلاين؟ مكلاسي الاول في ال Battlefield اصاحبي. ديك شي gangster؟ شي gangster. تبارك الله عليك. عرفتي شكون؟ انا هو كراتوس 747. قديم مع راسك. شوية عاقل عليا. ولكن راه سقسقسك. oui راه عرفت عقلت. كي جاك هذا؟ قلت هو انت سير نطلعوا عليك. السيد السيد هز لي ال bagage ديالو. من نهار عرفتك ما جيت حتى مناطق صحيح. باقي كتقصر شوية. عفا الله. فين بيتي؟ كاين كلشي ديالك في هاد الدار. كاين المراية؟ كاين المراية. سيري صاحبي سيري. العيشة انا العيشة انا كنت سيري عليها. براني دابا براني انا تلقطتها معاك جد. انا ال virage الاول عاود انا تلقطتها. يلا سيري سيري. ما كنعرفش ها ما كنعرفش ليها. واك سيري. انا كنسيري انا كنسيري. سيري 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 سيري. تفراني راه كيتلفوا ليا. كيتلفوا لك. هبط من الطوموبيل ما تركبش معايا ما تسوقش معايا. نزل اصاحبي. انا اللي شاد مقلوب. قاد يلا عاود. داخل الصداع ديالو بالنار اصاحبي. اش هادشي؟ انت مالك واش تسطيتي ولا مالك؟ وانت راه بغيت نعس راه خدام كتعرف شنو هي الخدمة. انت ما تفرج لينا الستون ديالنا البشر. شكون انت؟ ما عاجبك الحال سير هز حوايجك وسير بحالك. هز المسرح ديالك وبعد منا يا على بشر كي داير. انت سير بحالك راه غينوض يصدق نهار بشي ضربه يطيحك الارض. سير بحالك سير في عماتك. بشر كي داير هو كي ما كاينش كيتحرك. تجلس وتجلس تقول له نوض كيتحرك. بنادم كي داير اللحية مسطي افر عوه. تعلم ولدي يا الكلب دير شي gangster دير لي كواكب الشمس. هبط la garde يرولو هادشي يرولو حيدو يرولو يلا يرولو ها هو يلا يرولو ديالك شريتي ليا. عطيني شي حاجة في هادشي كلشي. انت ما تكسيري تعرف كتسيري. بوس لي راسو قول لي اسمح لي. بوس لي راسو خويا. انا ما بغيتش نقول لك انا نقول لك اسمح لي خويا. لا خويا انت اسمح عيني وراس اخويا. لا خويا والله الا اسمح لي انا. اسمح لي بزاف. سمحوا على خير. ما تبقاش تعاود. ما غندير ال casque ديال البلوتوث. ريح الله ريح الله. سيري سد صاحبي. راه حشومه السيد صاحبي قمعتيه هو بقى ساكت بقى فيه عادي. دير شي gangsta عليك. يلا بوش يلا سير جيب ال casque. ها هو عندي. وال casque ديال البلوتوث باش غنسمعو. بشوية. الخير. نوض نوض تفطر نوض. الله يعطيك الصحة خويا كريم. الوالدة ديالي عمرها ما دارت هاد ال finition بحال هكايا متيول داك الشيء وقعد، ولكن الوعاره اللي درتي انايا باش صدمتيني، انا ناعس وكتحرك انت بحال شي نينجا، والله ما دليت ما جبت الليل كامل. انت راه ما كتنعسش اصاحبي، انت راه كتموت. نقول لصاحبي الله يحسن العوار، راه كنظل خدام الليل كامل. وديك الخدمة هادي؟ راني خدام في واحد الشركة كنتيستي لهم les games ديالهم وكنصاوب معاهم les personnages، كنقاد معاهم les scénarios. يخلصوكم مزيان؟ ça va، كنديباني شوية ب les blocs، كنخدم في 3ds Max، After Effects، ال Maya، ال Shake، Nuke، كندير painting، كندير ال modeling، كندير ال map. عرفتي انت اللي كون عرفوك انت هو DJ Gangsta، يطيروا عليك بيديهم وسنانهم ويعطيونا لنا prime نقسمو انا وياك. لا اخويا قلت لك شحال هادي عفا الله. علاش اصاحبي كنتي غادي زوين؟ وا صاحبي الوالد صار عليا والدار والغوات، بقيت حابس راسي في داك البيت وعا كنلعب واحد العام طار من حياتي، ما كناكل ما كنشرب، خليت فيها صحتي حتى حليت عيني لقيت راسي في السبيطار. الطبيب قال لي السخط الرضا. وباباك طبيب؟ ها؟ شنو قال لك زعما السخط الرضا باك؟ زعما قال لي حيد عليك هاد الهم ولا غتموت. نحيدو عليك. كنتي مبلي بزاف واقيلا. واقيلا. périmée هاديك. ترى انت اللي périmée، راه معصوره صاحبي fraîche، كنت تقول لي périmée، انت بقيتي كضرب في الكارطون حتى ما بقات لك حتى بنه في داك الفم. ليمون زعما vrai. شنو ال programme عندك اليوم؟ ها؟ شحال عندك اليوم؟ عندي شي خدمة خصني نقضيها في الدار. لا تمشي معايا، عندي لك واحد ال programme ديال Assassin's Creed. فين؟ ما نقولش حتى تكمل فطورك. كحل العينين. شد دابا، طلع شوف لي لعبه. شد انا نكون في عليك من هنا وتمشي ليسك. سعيد كوفريني حتى انا جا عندك. واحد جوج ثلاثة. بلاتي تكينيش على ثلاثة، راه قد تجي gangsta راه sniper. على ثلاثة فهمتي؟ واحد جوج ثلاثة. وفيتا واش تتلبي يا مسخوط الوالدين؟ شتي تلبي؟ واش غندير دابا؟ اش غدير؟ سير رجع la base. ترى ديما انا كنقول في الاول DJ Gangsta، DJ Gangsta. يبان لك؟ وحده بركة هنا صافي. او ما تكعش ما تكعش ما تكعش. اقتلني حسن. صافي الله يسامح الله. اجاج. اجي هنا، واجي ندوي. باك اللي علمك؟ اه هو اللي علمني. سيد الحمام. سيد البنات. نوريك واحد الحاجة زوينة، شوف شو هادي. اي اي اي، وانا عرفتك واعر اصاحبي، انا عرفتك. ها هو. والله ما درت فيها من الصباح اصاحبي، ومعاك ما درت فيها من الصباح. الشاف الجبلي. الشاف الجبلي. ها اللي خرج عليا، هذا اللي خرج عليا. هذا فارس دقيق. شنيوله. شنيوله كاع موسخ ومجرت لهم مرمد. شوف البلوزة. السيد باقي نقيها ديال تجيك. كي دخلت كي خرجت. والله كون خلاني بالنظاظر تنجيبها لك في الجبهة. وجبها لي في الكنه. يلا يلا يلا. عطاك الولد. قال لك الجبلي. بقى تما بقى تما. ايوا سيري. انت سير ما كتشوف. بشار كي داير. كيجي gangsta. كيشوفك انا ما نبقاش stable، حبك انت قطع لي الكار. كيشوفك انا كنولي مجنون، بحال غير انت اللي كاينه في هذا الكون. وصافي الوالد، ونخفك نفسي شوية. شي درتي واحسن حاجة درتها في حياتك، وما تخافش انا راه معاك بالرجوله. Récapitulons، chauffeur ديال الطاكسي اللي جابها من الدوار سمعها كتكلم في التليفون وقالت باللي غادية لل boulevard des Roses. Bien، le boulevard des Roses se trouve واحد le secteur اللي فيها 25 écoles، 15 écoles في l'est اللي هي la zone et 10 écoles se trouvent في l'ouest اللي هي la zone B. Bien، كوندو باس. لقيت واحد لوطيل زويون وما غاليش وجا الوسط ما بين la zone A et la zone. Non، pas d'hôtel، un militaire c'est un militaire، خصو يكون فايق et en alerte. وفين غنعسو؟ في الطوموبيل، شوفي شي parking ولا شي زنقه tranquille. ولكن يا وليد راه ما يمكنش. يمكن، علاش ما يمكنش؟ حنا جينا touristes، حنا des militaires، جينا la guerre، la guerre c'est la guerre. منين غنمشيو؟ سير طاولو دور على اليسار. Affirmatif. الله الله با اسامة. كريم وكريم، اش كاين؟ في غادي اخويا؟ غادي الحمام. وإلا صاحبي شهر هادي وانت كتمشي على الحمام، ما تدوس هنا راه كاين سخون، وتدخل ليه راه سخون، الماء سخون. جبت لك هذاك الشامبان هذاك مزيان، هذاك هذاك الاخراني ديال السويهله، وهذاك الصابون حتى هو ديال اللويزار، كلشي كاين تما حتى الخرقة. صاحبي الساقطه ما خداماش وال courant داك كيبقى يضرب فيا، وانا عزيز عليا الحمام بلدي ونمشي نكمل عظيماتي. يلاه تهلا بسلام. كريم كريم كريم، اش كاين عاوتاني؟ اجي اجي الله يرحم لك الوالدين، اجي اجي صاحبي دير فينا واحد لاجر الله يرحم الوالدين. اجي صاحبي اجي اجي هكاك. عنكي راه مابقيتش كنحرك وانا في راسك كندورها بحال الرموك بحال طوبيس. الصباح الناس توحلت لي عافاك الله يرحم لك الوالدين. انا ما ندير ليه الصباح هنا ندير العنق زيت العود هذاك، زيت العود ندير الصحن هكاك. اجي هاي ايوا فوق شوي، فوق فوق تما. الله الله يرحم لك الوالدين، الله الله يديك حنانه صاحبي. الله يرحم الوالدين اخويا. يا ودي يتكالوا ماني مسلفهم كتاكل بهم. اسمح لي والله صاحبي، ريح صاحبي والله ريح راكم تخسر. عادي يا صاحبي، راه عادي عادي، اي واحد كيكون عنده شي حاجة في الدار ديالو، راه المهم هو le fond ديال الانسان شنو فيه. عادي ماشي زعما ضحكت عليك ولا تعجبت، خليقة ياك خليقة عادي يا صاحبي. صحاب لك انا كنرضع صبعي ولا ما فاهمش ولا تدوز عليا هذيك اليدين اخر مرة DJ gangsta. صافي صاحبي ريح صاحبي تريح، انت مالك اصاحبي؟ ضحكت معاك، ضحكنا معاك، مالك اصاحبي؟ بصح يدك غتعطل. علاش؟ ها؟ منين هضرتي انت؟ غتعطل. تهلا تهلا. باردين نحسب عالي. عرفتي شنو هو الفرق ما بين الرجل والمرأة؟ هو قلة اللحية. عمضة حمضة عارفة عاد كتبتها. ساكنة في هاد العمارة؟ شنو انت هو اللي سكنتي مع أسامة؟ انت تعرفيه؟ كان هراج. كيفاش؟ فرع الهضرة بزاف تديرو الصداع براش. شنو تبقاي جالسة النهار كامل هنايا؟ لا اختي عرفتي شنو عاكس، راه الديكور زوين واعر. بكي وواحد الشرجم من سالي تلاحي منه دي انت. كريم حنان شفتي راه حنا دابا تلفنا على الطريق. يلا ياك قلت لك دور مع الاولى وانت درتي مع الثاني، وبعدا كون سرتي لي داك التليفون في الانترنت كون راه كيدنا الطريق دابا. باش تبقاي تهضر ليا مع العزاره. ويلي الويد واش من نيتك؟ سكتي دخلي سوق راسك. دخينا ما بغاش يحيد من الطريق. دير marche arrière. Jamais un militaire يرجع marche arrière، toujours en avant. السلام عليكم. السلام عليكم. نهضر في التليفون اشريف، نهضر في التليفون. شنو؟ حيد لي ولدي من الطريق باش ندوز. نحيد نهضر في التليفون ونحيد لك من الطريق. حيد لي من الطريق وكمل التليفون. نهضر في التليفون غنحيد من الطريق اشريف. بنتي الله اربوك بلا داز من تما. اش من بنتي ولا خواتاتك؟ خوالاتي. دو مع خوكم. سطي هذا سير لهالاتك. كضحك واضح. والله الا شكرا بزاف كريم، فوجتي عليا ça fait du bien. اودي ما تفقسوش في راسك، la vie est belle غتلقاها تسرح. انا كان عندي واحد الشيري في الدوار، فاق في الصباح مشى دخل يدوش وهو يموت. قول لي كيفاش؟ واحد الكاميو صدر واحد ال virage ويدخل ليه في الحيط ديال الدار. الدنيا راه غداره. قول يا كريم شنو دير في الحياة؟ انا اختي في ما دار الدنيا انا داير معاها. كيفاش زعما شنو تدير بالضبط؟ ندير التمثيل، ماشي التمثيل ديال السينما والتلفازه، لا لا، ندير التمثيل ديال الحياة، مسرح الحياة. المهم قلبي على هادشي نمشي، ماشي شغلنا، ماشي ديال ما جيناش لهادشي. الا ودك انت اش كدير؟ Communication. وعجبك الحال. شحال تعجبك communication؟ Boring. مملة. نفس الكمامير، نفس الحيوطة. ولا بغيتي تبدلي راه من غدا. كيفاش غنبدل؟ شحال الحال تبدل؟ لا لا، اللي بغى شي حاجة راه كيوصل ليها direct. غنعاود لك واحد القصة، قال لك هاد واحد الجوج جوج شراف جالسين في ال parc، واحد عنده 90 عام وواحد عنده 70 عام. مول 90 عام بقى كيحنزاص مول 70 عام، بقى كيحنزاص فيه، و70 عام طلع ليه الدم. لا صاحبي مالك كتشوف فيا، مالك كتحنز فيا؟ مول 90 عام ضحك، بقى كيضحك، قال لي aïe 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 la jeunesse. C'est beau. بغيت نسول هوبا، واش ما عيتيش من الهضرة؟ ولا كاين غير حاجة مهمة؟ قولي هادشي اللي مهم. ما عمرك ما قلتي ليا كيفاش حتى ماتت الوالدة الله يرحمها. صافي انا مفقوس وغتزيدي تفقسيني. وعافاك الوالد، قول لي عافاك. انت اختك كنت صغار، هي عندها 6 سنين وانت 3 سنين. كنتو ناعسين بوحدكم في الدار، وانا كنت مفيكتي لواحد la caserne في الداخلة. امك مسكينه الله يرحمها جا العطش بالليل وفاقت ودخلت للكوزينه باش تاخذ كاس ديال الماء، وشمت ريحه الغاز وهي تقصد البوطه باش تقادها وهي تشعل العافية. خافت عليكم وخرجتها كتجري بها لبرا، ما حيلتها تحطها قدام الدار، ما حيلتها تحطها قدام ديور الجيران. صحيحه ومقدره وزعيمه très courageuse، جرت بها جريه وحده حتى للواد، قربت للواد بغات تلوحها. اختي كريم واش عاودت لك؟ اختي كريمة قالت لي ملي كانت صغيرة كانت كتلعب حدا الواد، امي خرجتها وهي تزلق قداها الواد. كولي الساندويتش ديالك وناسي. عليكم السلام. شكون هذيك البنية شريف؟ بنتي. بنتك؟ اه. وعطيني la carte الوراق ديال الطوموبيل الله يرحم الوالدين. علاش؟ على الله كنا حنا من السما قلنا لك عطينا الوراق و la carte. واش شرح لي علاش؟ غتعطيني الوراق و la carte عاد غنشرح لك. الا ما شرحتيش ليا ما غتشد لا اوراق لا حتى شي حاجة. الا ما عطيتيش الوراق عاد تمشي تبات فيها تاكل الصوبه اليوم. الا قديتي عليها ديرها. ما عرفتيش مع من كتكلم، شوية ديال la discipline. انا راه sergent-chef بو احمد. sergent-chef بو احمد. سي محمد اول هذيك خيتي. كيفاش هذيك راه بنتي؟ هود حيد يديك على البنت. كنت حشم، كنت حشم، كنت حشم. اطلق مني انت، كنت حشم انت، اطلق مني انت، كنت حشم. خلي البنت، اطلق مني، اجي هنا، اطلق مني، اطلق مني قلت لك. خلص غالي. كتحرق، كتحرق. أنسة كريمة، كنت كنقلب عليك. ولي كداير أمور مزيان؟ كلشي بخير. كلشي بخير؟ الحمد لله. شنو داير في 7:30؟ عندي la classe 2 B و la classe 2 A. يلا بلا هضرة. يلا زيدوا زيدوا زيدوا. لا كنهضر على شي ديال 7:30. كنكون في الدار. تكوني في الدار ماشي مشكل، نوصلك حتى لباب الدار، انا ما عنديش مشكل. لا بلاش عليك مسيو مولاي احمد، راه الطاكسي كناخذو من قدام الباب. واش خوفتيش من الطاكسي ولا داك شي طاكسي طاح شي مشكلة؟ شكون اللي مسؤول؟ حنايا بغينا زعما بغينا نتعرفوا على بعضياتنا ونتعشاو ensemble. لا غنتعشى مع عمتي. عمتك ماشي مشكل، حنا عائلة وحده. ماشي غني انا ما عنديش انا بعدا. لا غنتعشى مع عمتي في دار خالتي، حيت كان السبوع ديال عمي وجده وبا وكلشي، التفاصيل كلها غتكون موجودة تما، ما يمكنش ما نحضرش. نتعشى بوحدي ياك؟ نتعشى بوحدي. هاكي شدي هادشي، vérifier لي هادشي كامل، شوفوا واش مصحح وكلهم دير عليهم فوتوكوبي، واخا؟ وغدا نتلاقاو مع 7:30. ياك دخل مع 8. غدا 7:30 réunion exceptionnelle. بشوية هند بشويه، باقي ما خلصتش l'assurance. وحيدي عليا داك اللبس، راه كاينين الدراري الصغار هنا. الوليد ما تكرستو عليك. لا بنتي لا، تلاقيت مع واحد صاحبي كنعرفو شي 20 عام هادي. commissaire؟ لا واحد ال militaire كان معايا شي 20 عام وخدام معايا، كان درويش ومعقول وظريف وكي appliquer les règles، il était vraiment discipliné. شوف فين 3 مليون. اش كنقول لك la règle ديال 64 mètres carrés، والله ما بنادم يحبس راسو ولا يحبسوه الناس. يلا طلعي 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 طلعي. دري الصمدة. شو الوالد؟ تعشيتي ولا مازال؟ مازال، قتلتيني بالجوع. انا باغي ناكل المعزين، نمشيو نقلبوا على شي بلاصة فيها الطواجن. معليش مع داك المعزين، انا بغيت بانيني. حتى لتما وكولي اللي بغيتي. الفرح. Transport ديال ال console هذاك كنديرو تما، حيت كيسخن لي ديك البوبينه ديالو كتكون رقيقه فيها ال vernis اللي في النحاس، الا دابت كيتصوت. هذاك الشيء كنديرو تما باش يشد. صاحبي ما كاين لا حليب لا بيض لا لحم لا خضرة ولا. صاحبي جيت انا وتقادت المونه. قالوا لك عليا انا نملة وجاب الحشرات الهضرة. النمل الاول كيكون داير في الصيف باش يجمع المونه اللي غياكل في الشتاء، عرفتي علاش؟ علاش؟ النمل مكلق ما عندوش parapluie باش يخرج يتقدى في الليالي. دابا انت ما كتقداش؟ انت كطيب؟ تقدم طيب. تعرف طيب نتقدى. دابا قول لي شحال من بيتزا كضرب في النهار؟ بزاف. خاصة كنضرب بانيني، بختار شاورما mix، بختار تمشي عند باب وجمعة واحد ال saucisse عنده بالحار كي كضرب 4 نصوصه وما تشبعش. ملي كنبغي شي حاجة بلديه كنمشي للبراكه وكنضرب كرعه بالحمص. دابا انت كضرب شي 2 بيتزات في النهار وداك التواشا وهذا طلع لك الدواء 150 درهم في النهار، هي 90,000 ريال في الشهر. غاتمشي لك عارف تخربق، حيت بيني وبينك هذاك الشيء راه ماشي ما ماكله ما والو. ولا بقيتي على هذه الحالة صاحبي من هنا لواحد 10 سنين غتزاد فيك القليلة 15 كيلو، وغادي يطيح لك الشعر وغادي ينوض فيك الحبوب ويطلع لك السكر ويهبط لك ال tension والكوليسترول وكرش كتبدا صوبقاك. ولا عندك الزهر، وصلتي ل 50 عام 70. هي جزء مهم من الهوية ديالنا، وحيت في البرنامج كامل كاين ديما كنهضروا على مواضيع اجتماعية اللي كتخصكم. بزاف ديال الناس قالوا لنا علاش ما كنهضروش على المواضيع ملي كنهضروا في النصيحة، ماشي باش نديروا نضرب حتى شي واحد ما عرفها. Voilà le plan. غنقتسموا الخدمة. Il nous reste 11 écoles. انت تاخذي 8 وانا 3. دابا با عندك ديال نتقاسموا. Le partage n'est pas une question d'équilibre mais de poids. من هنا ساعة نتلاقاو في القهوة. Chrono. كريم اخويا غنعول عليك هاد اليومين هادي، غادي نمشي نسافر للبلاد نقضي واحد الغرض ونرجع. ياك لاباس؟ والو راه الوالدين مساكن كيكبروا كيبداو يضربوا ويزقلوا. ضرب باك ولا مسخط الوالدين؟ لا حاشا ما جاتش ما جاتش. شوف ال plaie ديالي بلا ما نوصيكو وال matériel ديالي، ولا جا عندك الغاشي ما يباتش. ال matos ما تخممش. ما قلت لك. الو توتو. ايه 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 انا مزيان. السلام عليكم. انا عرفتي محمد سعيد الصاد هذا شكال وعملته طيبة. عادي عادي الله عادي. يا خويا ديما خويا اسامة الله يحفظك ليا ديما كتهلا فيا. والله الا بصحتك. قول واحد المدام ولا الدار بخير. اش من المدام الله يدقك ما باقيش عائلات هذا الوقت. يلا تهلا تهلا عشيري تهلا. اش انت هنا؟ كنتي مجوج؟ وقرب ما تسكت. كنت مجوج. ثلاثة الاولاد، واحد مشدود في الاصلاحية. وجوج اخرين. المهم شربت السم ديال الفار. ماتت في دار العجازه. طلع عليا انت، طلع عليا وانت يا خويا اللي كتقلب عليها. ريح اصاحبي، يلا دوب قول لي هاد القصة الماجد شنو هي؟ قصة طويلة هذيك، خاصها بزاف كنعاودها. الو مولاي احمد، ولكن انا خدامه نهار الثلاث. مصحين مصحين. واخا سيدي انا جاي في العشية، واخا انا جاية. شكون؟ حنان. شكون حنان؟ Your neighbor. شكون؟ Votre voisine. شنو بغيتي؟ عافاك كاين كريم؟ لا ما كاينش. كيفاش ما كاينش؟ فوقاش يرجع؟ ما عرفتش. عافاك حلي الباب، راه عندي شي حاجة بغيت نعطيها ليه. شوف اختي، سيري وعاد دوزي من عنده منيش. ها عافاك شكون انت بعدا؟ شوف لا عافاك عندي بزاف ما يتقضى، سير بكر ساعة اخرى. واش كنتي واش خدامه؟ انا مراتو. مرتو؟ كريم ما مزوج. اختي كذب عليك، حنا مزوجين هادي 30 عام. واخا تزوجتو فاش كانت عندكم 3 سنين. شو دابا تبقى شاده معايا الحتيت ما تمشيش بحالك. شوفي قلبي على راجلي، بقاش تضرب بساحته، فين ما بان لكم شي وليد زوين قدوة. Why you talking to me like that؟ شنو هو؟ شري هاد ال secteur ما تبقاش تدوري بيه. يلا بقى واقفة عليا بحال شي poteau. شوف بنادم ما كتعرفنيش، خوك خاسر والله تنفسك. والله ندكك بحال catégorie A catégorie B catégorie Z. انا غادي نحيك. اختي كريمة انا كنتصل عليها، اختي ما تهضرش معاها، ما تهضرش، ما تقيسهاش، ما تقربش ليها. انا ندوز الحبس. شنو ندوز الحبس؟ ندخل عليك الحبس. خليك في بلاصتك ما حدكش. تقربي ليا غادي نهرس لك شعرك. نطلق. سديتي عليها؟ سديت عليها. مزيان. شحال الساعة دابا؟ راه 4:30. كنكون طريب مشى عليا. كنت معاها؟ قالت لك مرتو. مرت من؟ كريم. كريم جوج دوزات عليك دغيا. ما دوزات عليا ما والو، السيدة واكله قرقوبي ما عادش كتقول لك عكاشة. عكاشة؟ شكون؟ خذ لي ticket ال train ديال 8:30. سديت الباب. شديت الباب ديال برا. كريم اللي ساكن هنا. بصح شفار. هذا الرياض. شفار. دويت معاك انا في التليفون. كنعيط ليه والو ما كيجاوبش. حتى انا كنعيط ليه والو ما كيجاوبش ليك معاه. الله اعلم. السيروت فين وصلت؟ ها هو الطويل فين. عيط للبوليس. عيط ليه. عندك الزرواطه قول لهم كاين الدم. واخ. شوف شد لي ticket ديال 12 الليل. واخ. انت هنا؟ علاش كاين؟ فين هي؟ شكون هي؟ شفار. شنو شفار؟ عكاشة. شنو عكاشة صاحبي؟ سعيد قال لي ما من سعيد، سعيد كيضل يكمي النار وما طالع حتى الساعة طرافيو. فين غادي انت؟ اي فين غادي قلت لك؟ خدمة انت ما سافرتش؟ فين؟ عند بواك. فين مشى عليا ال train؟ انا غادي. فين؟ نخلي دار بومن. هذاك اللي مصعبني في الخدمة صاحبي. اي كريم. وكريم الله يعافيك. ايه سعيد صافي غير جي من ال commissariat تكلفت. جيت غير عافاك. شوف جيب معاك عافاك داك ال casque. لا ماشي ديال البلوتوث، ديال ال box. عافاك laisse-moi tranquille. وانا بغيت غير نعاونك. ما تعاوني ما نعاونك، وداك كريم صاحبك قول يتفرق معايا احسن ليه. انتما كلكم حماق شوية في هاد العمارة. You're all crazy, insane, و douchebags من الفوق. I hate you all. Yes. ولكن انا ما عنديش مع داك السيد، ما كيتصرفش ليا، ما كنحسش به كاع. السيد مفروح مجوج مع واحد السيدة مفروحه، يلا خارجه من 36. عرفتي كل ما كنت انا هنايا راه كانت غتذبح لينا واحد السيد في العمارة. هذا ما خاصوش يبقى يدير الثقة كاع في خطره، ما خاصو يعرف معاهم كيتعامل. شوف راه شفتك معاه، ولكن ما بغيت نقول حتى شي حاجة. هذا ما خاصو انت تبارك الله زوينة وتبارك الله ظريفة وغزيوله وفنونه، وانت هي شوية ديال هاد العمارة هادي. C'est gentil, merci beaucoup. لا gentil لا والو، راه عادي. شوفي الا احتاجيتي شي حاجة مرحبا، cuisinier، chauffeur، نغسل لك ما عندي لك الشفاف، راه ما كاينش مشكل. مرحبا. Bon c'est la dernière école. دابا غادي تسمعي ليا مزيان اش غادي نقول لك، غتسدي عليا درقومك. غادي ندخلوا عندهم وغادي نسولوهم الا كانت خدامه هنا يعطيونا l'adresse ديالهم فين ساكنة، وما خصناش نخلعوهم ولا يشكوا فينا. شي ضحكه هكا مزيان؟ Exactement. نزلي. راني catégorie B، كتعرفني هي catégorie B ولد ماما. هادشي اللي درت ليك راه غا ال champion، المرة الجاية الضريب الخويدريه راه هو تنخص لامك وجهك. سمعتيني؟ فهمتي؟ فهمتي؟ دير فيها عايق، دير فيها راجل. بنادم كي داير. الله يجازيك بخير. ال gardien ديال المؤسسة ديالكم قال لي بلي هاد السيدة كتعرفها خدامه عندكم. انتوما بالبوليس؟ بوليس. تعرفوا مجرمه، عارفه. واش عباد الله، السيدة ديما مقزبه وكنقول لها ستوي راسك ستوي راسك يا بنت الناس. انت انا بتلفتي في هاد الطاووس كلشي ولا استاذه كريمة حبيباتي، استاذه كريمة حبيباتي، اعطيني قبله والحديد كل مرة يجي حديده حديده كل مرة حديده وحديد المجهد. وملي خفنا على الشغف ديال هاد المؤسسة اجداد لاله الشريفة جابت لي خوها هذاك بو لحية فوق خوها؟ ولكن غن porter plainte، انا غن porter plainte. Porter plainte، porter plainte، ومن بعد عاود لي الحكاية من حتى لزاد. يلا وسير دابا كل السمن باش الصحة. والله ما درت لا. خلي من الله في الثقة الخانز الاخر البواق. سير حل الباب حل وعلى بشر كي. سلام. سلام. عافاكم جدار ديال اسامة عادل. شكون بغاة؟ هذا هو اسامة. فين بنتي؟ سمعيني انت وحلي ودنك مزيان، غادي نقول لك جوج المسائل: يا اما ترجعي لداركم وتستري راسك وتزوجي، يا اما اعتبري باك واختك ماتوا، خرقتهم baïonnette، تيرا فيهم char، طاحوا من F-16 بلا باراشيد، غبروا دابوا. اويلي با سكتي انت. عرفتي المشكلة ديالك با شنو هي؟ بغينا ديما نبقاو وحدك، حيت خايف تبقى بوحدك. من نهار حليت عيني عليك وانت غير كتنكر عليا. داكشي اللي قلتي خصو يكون، اللي حليتي عليها فمك خصها تكون. كيهمك غير راسك، غير انا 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 انا. شتي كل ما كنتي انتي ما كانش غادي تموت ماما، ياك هادشي اللي بغيتي تقول. وكون ما صبات الشتا ما كانش غادي يحمل الواد، وكون ما كناش ساكنين حدا الواد ما كنتش غادي نغرق، وكون ما علمتيش ماما كيفاش تعوم ما كانش غادي تموت هي، وكون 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 هتكون هي اللي خرجت علينا. شوف غنقول لك حاجة وحده، هادي حياتي وغادي ندير بها ما بغيت. فاطمة تبعيني. خويا أسامة اسمح لي، أنا دابا غادي نمشي بحالي. فين غادي؟ صافي غنمشي ندبر على راسي، عييت من الكذوب صافي مرت. الكذوب؟ أنا هو بات الكذوب في هاد الدار هادي. أنا عمرني ما كنت كنتيستي les jeux vidéo، ولا خدمت في ال 3D، ولا l'After Effects، ولا حتى شي حاجة. ما عمرني ما خدمت أصلا. شتي أخويا كريمة ولا أختي كريمة، نقول لك شتي يا بنادم اللي درتي مع باك دابا ما عمرني ما قدرت نديرو. انت بنت فيك 100 ديال الرجالة، حتى عندك الكبده صح من الكبده ديالي. انا اصلا با هو اللي كيصرف عليا، وحتى داك الكرا اللي كنتي كتقول عند راسك كتخلص فيه 50% كنتي كتخلصو 100%. اش غدير دابا؟ غنجمع حوايجي وغنمشي نقلب على راسي. لا عافاك، خليك خليك، كاين appartement الفوق تقدر هي تعيشي فيها، وكاين appartement تحت بجوجهم ديال الوالد، appartement ديال الوالد والفوق ديال الوالد، وكاين واحد اللي يتفاتف. عمري ما قدرت نهضر معاك كما هضرتي انت مع باك ولا انت مع باك. فكري مزيان. خليك هكا واحد 3 ايام تدخل ليا بدماغي واخا. C'est magnifique. كنتي غتقتلني. Ça va؟ ايوا عاوتاني داكشي كيبري. غنشوف غنشوف. عميتيني يا اختي عميتيني، مبارك وسعود الله فرحت ليك. زربتي عليها الصاطا؟ راه هي اللي زربات عليا. Oui c'est ça. غير جاتني البلاصة classe مرة نضربها بشي تزغريطه ديال البلاد. اجي بعدا فين هو اوس؟ ما عرفتش شنو نقول لك يا كريم. مالك شنو واقع؟ أسامة مشى للبلاد. ويلي على مشى للبلاد، بعد كنت مع هاد الصباح وتقولي مشى للبلاد، شنو مشى يدير؟ مشى يتزوج. الو اش طرا هادشي؟ كريمة كريمة اختي. الله يسلمك. ياك لاباس؟ شو واقع؟ مريض مسكين. مالو شبيه؟ عرفت شنو بيعه طاح. فين هو؟ راه هو ناعس ليه. با مالك؟ ياك لاباس؟ كنموت. برا ولباس عليك، الله ينشيك ابا. بغيتي نرضي عليك بنتي ونمشي مرتاح، بغيتك تتزوجي. ولكن ابا راه حياتي كلها في كازا. شوف يا بنتي، الارض عندي غير خاوية، نبني لك فيها مدرسه كبيرة تكوني عليها مديره وتدخلي المعلمين وتبني بها مستقبلك يا بنتي. ولكن ابا ما فهمتينيش. سمعي. شكون؟ عزرين. الله يجزيك ابا، بركة من هاد التخلاف، الله يعطيك الستر، الله يجزيك. با فاطمة وبا با با مالك؟ با مالو مالو؟ شنو؟ با ابا. مالك يا كلاب؟ شنو مالك؟ شو بغيتيني يا بنتي؟ نموت ونمشي ساخط عليك؟ ديري بنتي عافاك. واخا با يكون على خاطرك. الله يرضي عليك وخليوني دابا نرتاح. حتى انت يا بنتي سيري ارتاحي، راه تعذبتي. الله يرضي عليك. يا صباح الخير اللي معانا، يا اللي معانا. يلا بنتي فيقي، يلا وجدي راسك راه الناس جايين، العريس وباه راهم في الطريق. يلا نوضي نوضي فيقي، كحلي دوك العوينات وسوكي ولبسي ديك الكسوة اللي عزيزه عليا ديال امك المرحومة. واه كي كنا كنقتلوا لك البارح، ما الصباح كدير داك بحال العود. لا راه ملي شفتك رجعتي البارح وهي تزرع فيا الروح. Et en plus la force de l'armée se réveille dans l'âme du soldat comme ton père. يلا نوضي سيري للحمام، سيري عند الكوافوره وانا اللي غادي نخلص كلشي على حسابي. يلا سربي راسك راه اختك كتساينك. يلا. انا ليا اله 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 يا ربني. وحجو السلامة. كي داير؟ توحشنا كبير هذا، توحشنا هاد الرويحة هادي. كي داير لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. مرحبا. الله يبارك فيك. بنتي كريمة. أهلا بنتي كريمة. فاطمة الزهراء. لاباس عليك؟ أهلا بنتي فاطمة. لاباس؟ كي دايرين شوية بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. من آخرك. عندك بنتي راه نضحك معاك بزاف عليه. شي بنتي انا وهذا الراجل حنا صحاب هادي واحد 35 عام، داكشي اللي دوزنا راه ما علم به الله. تفرجنا دابا ولا شنو؟ واش عقلتي بعدا النهار اللي جيتي في العرس ديال ديك دار بوعزه كنتي ما عندهم؟ خلاص المحجوب خلاص، نسى داك الشيء فات. بحال البارح. شي بنيتي هذا الراجل اللي جبت لك ماشي حين تولدي نشكرو لك، راه الله يعمرها دار وقلبه ابيض وحنين ويخدم. حتى كريمة بنتي garantie، وكتصرع لك الحسوه والرفيسه العمياء. ياك كريمة؟ والحمد لله، والله يتاويهم من الخير. شنو اسامة؟ ها هو موجود، ها هو اسامة. وتهبط راك كتعرف هاد التبعكيك ديال البراش ديال هاد الزمان هذا ما شاء الله. خلاص كي دايرة فاطمة؟ لاباس بنتي؟ الحمد لله. وصلتوا بخير؟ الحمد لله الحمد لله. شكون اللي سايق، انت ولا اسامة؟ لا انا، وانا نعطي لهذاك الدري صوت حتى كتلعب ولا بدلتي الطوموبيل.